ما نسيت يا ابو احمد، ما نسيت يا ابو احمد. والله سيد ابو علي ما يحتاج، ما يحتاج، ما نقدر فيه. 100% اجل شلون؟ زارتنا البركة يا عيال العب. 500 ريال، 650. هلا هلا مرحبا. يلا يلا. يا ابو مازن. ما جاب الا الحطب. زارتنا البركة يا شباب، وجودكم إن شاء الله. حياكم الله في كل وقت يا جماعة. تفكهوا تفكهوا. امش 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 امش. شل شل. يعني صور وانا افتتح. عليك بالمتزوجين ياكلون هذا. عليك اللي ما يذوقون الذوق ياكلون منها. مو متزوجين، متزوجين. يلا جايك جايك. توكل على الله، بسم الله. هكذا بنلعب. في العافية يا شباب. في العافية في العافية يا شباب. في العافية في العافية في العافية حبيب قلبي انت. هلا هلا هلا. في شو اسمه 5 اشخاص ما جاوا. الا انت يا شو اسمه محمود وعمرو. ايه يلا ماشي. حياك الله عمدتنا. هلا ابو مصطفى، هلا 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 حبيب قلبي.